السلام عليكم، مرحبا. اليوم غادي نتكلموا على التطبيقات اللي كتزيد العدد ديال المشاهدات. فبلا شك ان بزاف ديال القنوات الصغيرة اللي تيبغيو انهم يطلعوا العدد ديال المشاهدات ديالهم ببعض التطبيقات اللي كيكونوا كيسمعوا بها. حنا غادي نهضروا على هذا التطبيق اللي كيطلع المشاهدة، وغادي نهضروا على مدى الايجابية ديالو والسلبيات ديالو كذلك. غادي نعطيو نصائح للقنوات الصغرى والمبتدئه باش واش يعتمدوا عليه ولا ما يعتمدوش عليه. غادي نشوفوا واش هو مفيد للقناة ولا ماشي هو مفيد ولا ما مفيدش للقناة. يعني بزاف المعلومات اللي غادي نعرفوها. غادي نعرفوا كذلك الطريقة ديال باش نحملوه على الجهاز التليفون ديالنا، اولا الطريقة باش نتيليشارجيوه من بلاي ستور. غنعرفوا كذلك الطريقة ديال العمل ديالو، واش فعلا تيطلع العدد ديال المشاهدات اولا ما تيطلعش، وشنو هو الاساس اللي كيعتمد عليه. لذلك كنقول لكم خليوكم معنا باش تعرفوا جميع هاد التفاصيل هذه، وتعرفوا كيفاش يخدم هاد التطبيق هذا، وكيفاش انكم تقدروا تعتمدوا عليه او لا ما تعتمدوش عليه. وكذلك غادي نوريكم التجربة ديالي في هاد التطبيق اللي اكيد غادي تكون مهمة بزاف بالنسبة لكم. غادي تساعدكم في الاختيار ديالكم، يا اما تستعملوه او لا ما تستعملوش. خليوكم معنا للنهاية باش تشوفوا جميع هاد التفاصيل اللي هضرت لكم عليها. فمرحبا بكم، ما تمشيوش بعيد، كملوا الفيديو الاخير، وإلا عجبكم ما تنساوش بال like والتعليق وال partage. مرحبا. الطريقة كيفاش نحملوا التطبيق من بلاي ستور سهلة جدا. غادي ندخلوا لبلاي ستور، وهي في البحث غادي نكتبوا XD Rabbit بهاد الطريقة. نتوما كيما كتشوفوا انا غادي نداها وغادي نلقاها هنايا، وغادي ندير recherche، نضغط على بحث، غيطلع لي التطبيق هو الاول فيه الصورة ديال الارنبه. غادي نديرو installer وغادي يتانستالا، غيتحطنا في التليفون. انا لانني كان عندي installé من قبل دخل لي مباشرة. هنا من بعد ما حملناه غادي ندخلوا للتطبيق، غادي ندخلوا ليه بواحد الجيميل من غير الجيميل القناة ديالنا من الاحسن، وغادي يفتح لينا. كندخلوا كنلقاو التطبيق هو هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا واحد الاعلان، انا راني محبساه باقي ما خدامش، عطينا فيه 120 secondes، 120 نقطة، يعني 120 ثانية كتربحوا عليها 120 نقطة. وهاد النقاط هادو كيطلعوا لهاد في كاينه هاد ال diamant على الشاشة على اليمين الفوق. كل ما دازت هاد 120 ثانية كتربح هاد 120 نقطة، كتزاد لك على هادوك النقاط اللي عندك ديال les diamants الفوق. وسميتو من بعد هذا في حاله ما خدمتي الفيديو كامل تتبقى تسنى حتى كيدوز. انا غندير معكم واحد التجربة بلاتي، والنقط كلهم اللي تجمعوا كيتزادوا. هنا ضغطنا على الاعلان انه باش يخدم. ها انتم كتشوفوا 120، ها هي كتبقى غدا كتنقص 117 16 15 14، كتبقى حتى كتسالى. هنا كنديروا auto play باش ملي كيتسالى هذا الفيديو هذا كيدوز موراه automatiquement فيديو واحد اخر. باش لا بغينا نخليو الفيديو خدام كنخليو هاد سميتو نجمعوا النقاط، كيبقى يدوز فيديو مورا فيديو وهادوك النقاط كيتجمعوا لينا. ملي كنديروا هاد auto play كيبقى يخدم فيديو مورا فيديو. نتوما كيف ما شفتوا دائما خصنا نديروها هكا باش تكون بالاحمر. الا كانت رمادية بمعنى راها ما ماكتيفياش، بمعنى غيخدم لك غير هذاك الفيديو وغادي يحبس حتى تجي كل واحد تجي نتايا مثلا وتخدمو عاد غادي يولي يحبس. هنايا هاد watch other، يعني الا بغيتي تبدل الفيديو كتكليكي فيها، هاد الفيديو اللي خدام دابا كيتحيد وكيجي فيديو واحد اخر اللي فيه واحد العدد ديال الثواني مختلفين، العدد ديال النقاط ديالهم مختلفين كذلك. هنا نمشيو ل home، كتعطينا هنايا عندنا الاختيار هادو الفيديوهات ديالنا حنا. من بعد ما كنكونوا جمعنا النقاط عندنا الحق نحطوا 3 ديال الفيديوهات، وكل فيديو ملي كتحطو كتكليكي كتمشي تجيب الرابط ديالو. غادي نمسح انايا هاد جوج اللي عندي باش نوريكم كيفاش غادي نجيبوا الرابط. غنمسح شي وحدين من عندي هنا باش نعطيكم التطبيق ديال كيفاش نجيبوا الرابط ونحطوه. انا مسحتهم. غادي نمشي لليوتيوب، غنمشي للقناة عندي، غناخذ الفيديو اللي بغيت نجيب. غنكليكي فيه وغنكليكي على partager. وغنمشي ل copier lien باش ناخذ ال lien ديال القناة ديالي، وغنخرج من هنا من اليوتيوب وغنمشي للتطبيق. دابا غنخرج وغادي نمشي للتطبيق ديالي. هنايا دخلت، غنجي هنايا لهاد البلاصة وغنكولي هذاك الرابط، غنبرك سميتو وغندير ليه coller. هيا نضغط على coller، ها هو الرابط تحط، وغنكليكي على هاد اديتي. غنكليكي غتعطيني هاد، تفتح معايا هاد الصفحة هادي فيها العدد ديال الثواني، كل 60 ثانية ب10 ديال النقاط، كل 60 ثانية ب10 ديال النقاط، ب10 ديال les vues، عفوا 60 نقطة كل 60 ثانية غتاخذ لك 60 نقطة، غتعطيك 10 ديال les vues. مثلا عندك 600 كتقسمها على 10، كتقسمها على 60 تتجيك 10 ديال المشاهدات اللي غادي يتزادوا لك في هذاك الفيديو. كتحط الروابط ديالك، عندك الحق تحط 3 ديال الفيديوهات كما قلت لكم. ملي كيتسالى واحد كيكمل بالمشاهدة كتحيدو، كدير ليه delete، كتكليكي فيه وتحيدو تسيبريميه تمسحو باش تولي تحط رابط واحد اخر، اولا تحط رابط نفسه النيت ديال هذاك الفيديو تعاود دير ليه copier coller وتحطو. هنايا رجعنا ل view، كان عندنا هنا لتحت اما كنضغطوا على home باش نمشيو نحطوا القنوات ديالنا، الروابط ديال القناة ديالنا، اولا كنجيو لهاد view باش كنشوفوا النقاط، كنجمعوا النقاط. كيف ما قلت لكم دائما تنديروا auto play. هاد auto play باش مثلا انا نقول لكم كيفاش، يعني شي واحد حاط التليفون ديالو مشغول ما مساليش، غادي يدخل لهاد غيدخل التطبيق وغادي يخدم الفيديوهات وغيدير auto play. Auto play غيدوز هاد الفيديو مثلا اللي عاطي هاد النقاط هادو ديال 60 نقطة، 60 ثانية ب 60 نقطة، غادي يخدم. ملي غيسالي غيدوز موراه واحد اخر، وهذاك الاخر عاوتاني ملي غيسالي غيدوز موراه واحد اخر، وهكذا وهكذا. شحال ما خليتي 6 السوايع 7 السوايع وهو كيجمع لك هذوك النقاط، وهذوك النقاط هما نفسهم النيت باش كتخدم في الروابط ديال القناة ديالك اللي باش كيطلعوا لك المشاهدات. يعني هذوك النقاط هما اللي تيعطيوك حتى المشاهدات. معنى هاد الناس اللي كتفرج لهم فيديوهات ديالهم حتى هما مفرجين فيديوهات اخرين وحاطين روابط ديالهم بواحد العدد ديال دوك النقاط اللي هما les diamants، وانت عاوتاني كذلك نفس الشيء. كيف ما قلت لكم بغيتو تغيروا الفيديو هذا اللي بان لكم في هذا الاشهار هذا، شفتوا النقاط كثارين او لا صغار قلالين او لا هذا، ديروا هاد watch other كتبدلوه، تكليكيو هنا watch other كيتبدل الفيديو. انا كليكيت هنا، ها هو الفيديو غادي يتبدل لي، غيعطيني فيديو واحد اخر بنقاط اخرين. ها هو عطاني هذا 90 ثانية فيها 72 نقطة، يعني الا شفت هذا في 90 ثانية غادي 72 نقطة غتطلع لي المجموع اللي عندي هنايا في اقصى اليمين الفوق في اقصى اليمين. هذه هي الطريقة ديال الخدمة ديالو، ساهله صراحة، يعني ما فيهاش شي صعوبة في مرة. دابا ملي شفنا الشرح ديال كيفاش نديرو نتيليشارجيو التطبيق على الهاتف ديالنا، وكيفاش نديرو اننا نخدمو به ونجمعو النقاط ونطلعو العدد ديال المشاهدات في الفيديوهات ديالنا. اللي بغيت ناكدو لكم انا جربته وخدمت به، وهذا الشيء اللي وريته لكم راه خدمته بالقناة ديالي، ولكن اللي غادي ناكد عليه ان المشاهدات كيطلعوا فعلا، يعني هذوك النقاط اللي كتجمعوا فعلا تيتزادوا لكم في المشاهدات. يعني كل فيديو جمعتوا فيه واحد العدد ديال المشاهدة 200 ولا 300 ولا هذا راه كيتزاد فعلا، لانهم تيكونوا تشافوا 60 ثانية، يعني واحد الدقيقة تشاف لك من الفيديو ديالك والمشاهدة كتكون كاينه فعلا. ولكن الحاجة اللي ما مزياناش واللي انها غادي تاثر على القنوات ديالكم وغادي تضر القنوات ديالكم وهي النقرات. هنا اللي غادي انا غادي هذه هي الحاجة السلبية اللي فيه، وسلبيه بزاف، لان صراحة اللي غيعرف هذه المسالة هذه ما غاديش يقدر يخدم به، لان المشكل ديال النقرات غير الشرعية بالنسبة للادسنس كيشكل خطر كبير على القناة، وبلا شك انكم بزاف الناس اللي عارفين هذا المشكل هذا وعارفين هذا الموضوع هذا. لذلك فانا شخصيا ما كنصحش بالخدمة به، ما كنصحش ان الواحد يخدم به، لان واخا غادي تطلع المشاهدات ديال الفيديوهات ديالك، غادي يكونوا الفيديوهات ديالك كلهم طالعين في المشاهده، غيوصل لواحد العدد على حسب الخدمة ديالك، على حسب المجهود ديالك اللي قدرتي دير، ولكن في الادسنس غادي تلقى النقرات طالعين بواحد الصورة خياليه. لانني انا جربتهم، خدمت بهم غير واحد الليلة ولا غدا في الصباح، يعني غير تجربه، انا بغيت ندير غير تجربه باش نتاكد، باش حتى لا درت فيديو باش نهضر عليه نقدر ننصح ونقول شنو المسائل اللي زوينين في هذا التطبيق، شنو المسائل اللي خايبين في هذا التطبيق، لان بزاف الناس كيكونوا كيقلبوا وتيبغيو يعتمدوا عليه، ولكن كاين اللي ما كيردش البال النقرات. فما يمكنش نخليو بنادم انه غادي غافل ويقول المشاهدات طالعين ليا، اذا انني نكمل في هذا الطريق هذا. لذلك فالنقرات كما قلت لكم من التجربة الشخصية ديالي لقيتهم طلعوا ليا، خدمت غير واحد النهار في الليل، غير جربت واحد شي 300 مشاهده ربما ولا ما كاملاش، طلعت لي النقرات 10 فاصلة شي حاجه، وحنا كنعرفوا ان النقرات طلعوا لهذا العدد كيشكلوا خطر على القناه. ولا غدا في الصباح لقيت انها 9 فاصلة شي حاجه. لذلك ان اضطريت انني انا نوقف وما نخدمش به نهائيا وما نعاودش نخدم به. هذه التجربة كانت ديالي باش ننصحكم بها، تستافدوا منها، ما يبقاوش الناس غالطين. داكشي اللي قلت لكم في البدايه، كملوا الفيديو حتى الاخير، لان هاد الارنبه هذه راها ما سهلاش وتقدر تخرج لكم على القناه. تقولوا نتوما العدد ديال المشاهدات كيتزادوا، ولكن النقرات كيطلعوا بواحد الصورة صاروخيه اللي تقدر انها تخرج لكم على القناة ديالكم، لان الادسنس الا شاف هذوك النقرات كيبقاو في ارتفاع وما تينزلوش يقدر انه يوقف كل شيء. لذلك انا كنصحكم انكم ما تستعملوش، خدموا على القناة ديالكم، خدموا على المحتوى ديالكم، ديروا شوفوا SEO اليوتيوب، راني حاطه فيديو يمكن لكم تشوفوه، تشوفوا النصائح اللي فيه باش تصدروا النتائج ديال البحث، وبالتالي يطلعوا لكم المشاهدات. وهذا الشيء ما غاديش يجي بين ليلة ونهار، ولكن ديروا هذيك الطريقة وان شاء الله على المدى الايام القادمة غادي يكون خير ان شاء الله. شكرا لكم.